اهلا بكم يا جماعه في فيديو جديد. قبل ما ابدا في الفيديو حابين نشكر الناس الجميل على التفاعل الاخير في الفيديو، ما شاء الله يعني. فطبعا يعني الحمد لله، طبعا توفيق من ربنا، ثم تفاعلكم الحلو يعني. فقررنا نعمل لكم كورس جامد، والكورس هيكون من 4 حلقات. بما ان احنا سألناكم في المنتدى يعني، ففي اكتر من 75% جاوب ان انتوا عايزين سلسلة اكتر من فيديو واحد طويل يعني. بس فالنهارده هيكون بداية أول كورس في التطبيق البديل للفوتوشوب. زي ما انتم طبعا شايفين من الصورة المصغرة، دي طبعا معمولة برضو بالتطبيق ده يعني. وفي ناس كتيرة قوي طلبت فيديو نعمل كورس يعني عن التطبيق دوت يعني. ممكن لو حبيت تشوفوا الفيديو يعني. كنا بنقول ازاي تعمل او ازاي انا عملت فلوس بالدولار يعني من تابلت المدرسة. وما تنسوش في اخر الفيديو كده هنرد على كومنت معين، فخليكم متابعينا للاخر. ولو حابب تشوف الفيديو زي ما قلنا هتلاقيه فوق في الاي او تحت في الديسكريبشن يعني. بس من غير بقى ما نطول كتير. بس النهارده هيكون زي ما قلنا اول فيديو في الكورس. الفيديو الاول دوت هيكون عباره عن ازاي تعمل تصميم صوره مصغره. طبعا يا جماعه في البدايه كده انا ليا طريقه شرح معينه، تمام يعني، عشان غير الباقي يعني. طبعا معظم الناس يعني الافاضل اللي بيشرحوا سواء بقى في فوتوشوب او سواء ان هم ازاي تعمل تصميم عموما يعني، بيعلمك الاداه دي بتقول ايه، والاداه دي معناها ايه، ودي معناها ايه، ودي معناها ايه، عشان يبقى فاهم اللي هو ايه، تبقى فاهم راسك من رجليك. بس انا لا، مش هعمل كده. ليه بقى؟ لان انا اصلا برضو في البدايه يعني، انا برضو في البدايه برضو كنت لما كنت بتعلم في البدايه وكده. فلما حد يقول لي دي معناها ايه، ودي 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 كله في فيديو واحد، بلاقي نفسي اتشتت ومش عارف اعمل اي حاجه، واتخنقت وزهقت وبنسى. انما في الفيديو ده احنا هنطبق عملي ازاي تعمل الصوره. انت لما بتطبق عملي بت بت زي ما تقول كده ايه، بتفتكر الادوات يعني اوريدي كده، فاهمني؟ بس بس فرب الفيديو يعجبكم. فلو الفيديو عجبك او عجبك، ما تنساش بقى طبعا اللايكات والسبسكرايبات والحاجات الحلوه ديت. بس ويلا بينا في موضوع الفيديو. تمام يا جماعه، انا معايا التابلت اهو. تقدر تستخدم موبايلك عادي جدا. الاتنين واحد، بس الفكره دي شاشه كبيره شويه والتانيه شاشه صغيره عادي. فلو انت بالموبايل تمام، هيمشي معاك جدا تمام. تعالى بس كده ايه سنة عشان ايه نظهر الشاشة هنا، تمام. يلا بقى بينا واحدة واحدة كده. التطبيق اسمه بيكسلاب، تمام. هتلاقيه هو ده، تمام، هو ده التطبيق. دي الشاشة اللي بتظهر لكم بعد ما بتحملوا التطبيق. طبعا حملوه من متجر بلاي عادي. حمله عادي، اكتب بيكسلاب على متجر بلاي واسمه ظهر قدامكم في الفيديو. آه، ده واجهة التطبيق اللي احنا هنشتغل عليه، دي تبقى الواجهة بتاعته. تمام، مش هشغلك بأي حاجة دلوقتي، انت واحدة واحدة تفهم اصلا انا بعمل ايه دلوقتي، تمام. واحدة واحدة بقى، تعالى نبدأ نعمل الصورة مصغرة بالظبط كده زي ما شرحنا في بداية الفيديو. هتدوس على ال3 نقط اللي فوق دول، هتقوم دايس ابعاد الصورة، وهتقوم دايس هنا على كاستم. هتقوم كاتب يوتيوب ثامنيل، شايف هتلاقي مكتوب يعني يوتيوب ثامنيل. تقوم دايس موافق كده، وعمل لك الابعاد الايه الصورة مصغرة. هتقوم داخل على الصورة اللي هي بتاعتنا زي ما قلنا. الحاجات دي كلها طبعا عشان طبعا كل الكلام ده هنقوم واخدين بس ايه كده، ايه كده، لا عايزين كده كمان. شايف الابعاد هنا مكتوبة ايه، شايف الابعاد كلها هنا. هناخد ديت، تمام. دي مش نكون برضو مناسبة للصورة وهكذا. بص بقى انا بص هعمل ايه، بص دلوقتي بقى اللي حصل. طبعا انت بتفردها هو زي ما قلنا من هنا، تمام. بص بقى اللي حصل دلوقتي كده، دلوقتي ايه، دلوقتي الصورة غطت على وشي. عايز تخليها انت ورا، هتقوم تخليها ايه الى الوراء. شايف هنا ايه الى الوراء، طبعا عشان اداس عليها. انا دوست هنا، تمام. طبعا انت دايس عليها، هتقوم دايس الى الوراء. شايف بقت ايه، بقت ورايا، تمام تمام. طب ايه ده، إيه فين الاصفر اللي جنبي؟ هنعمل ايه، هتقوم دايس عليها برضو، ماشي، وتقوم عامل لها كوبي، تمام. بص بدأت في التركه اللي حصلت دي. اول ما ادوس كده دلوقتي، بص المفروض ادوس عليها. ايه ده، انا ادوس على صورتي، انا عاوز ادوس عليها. فهتعمل كده، فالصوت تقعد كل شويه تتحرك، هترخم. فهترجع بس كده سنه مكان الصوره. عايز انا اوقف الصوره بقى بتاعتي، انا اوقفها، فاهمني؟ فهعمل ايه،
هتقوم دايس على الطبقات اللي فوق دي، وهتقوم موقفها. شايفه ايه؟ شايف علامه القفل دي؟ هتوقفها بس كده. انا وقفتها. لو عملت يمين شويه مش هتتحرك غير الايه، غير الصوره اللي ورا، عشان مش مغم... مش موقفها. تمام تمام تمام. هنقوم دايسين على كوبي. خلاص احنا كده هندوسنا على الصوره، هندوس على كوبي. وبص بقى دلوقتي اللي هيحصل دلوقتي ايه. بص دلوقتي انا عايز اخلي الاسود ده، ويعني انا هخلي الاحمر ده اخليه اصفر، والاسود ده يجي على الناحيه التانية، الجانب الاخير. فهتقوم ماشي كده بالشريط، وتقوم دايس على تدوير 3 دي اهي. هتدوس عليها كده، تقوم عامل كده. لا، هتقوم عامل كده. شايف الاخر اهي؟ شايف؟ خليت لك الاسود الناحيه التانية والاحمر هو اللي جاي. طبعا هخليه طبعا اصفر دلوقتي. هتقوم جاي كده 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 اهي لحد هنا دي، وتقوم مرجعها ورا الى الوراء، ونقوم خلينا ايه باللون الاحمر. لا بص بقى، ركز بقى عشان عارف في ناس دلوقتي بقى ايه هتتلخبط في الحركه دي. ركز كده. طبعا انت عندك هنا الالوان. لو دوست على طبعا انت كده دايس على الصوره، فلو دوست على لون، بص كده هنا دي اللون. لو دوست كده بص اللي يحصل، شال لك الخلفيه اصلا. هو حط لك لون احمر عادي. يعني انا لو حط مثلا لون اصفر، انا عايز النقط والحاجات اللي هي ديت، انا عايز اغير بس في اللون، لكن الصوره نفسها زي الشكل، نفس الشكل. فانا كده شلت الصوره اصلا وحطيت مكانها لون اصفر وخلاص. فهي مش كده. بتعمل ايه بقى؟ ايه طبعا هنطلع بره، هنعمل اكس، وهتقوم دايس بقى ايه على مرشح الالوان هنا. اول ما تدخل مرشح الالوان بقى، بص كده اللي هيحصل بقى دلوقتي. هتحاول تزود درجه اللون كده سنه، تميل بس البني. بعد كده هتزود تسليط الضوء، يعني العب في الحاجات دي شويه عشان تميل لك للاصفر اهي. بص تمام كده. شفت مالت للاصفر ازاي؟ ونفس كل حاجه موجوده. تمام. والتباين لا خليه، ممكن نقلله سنه او نزوده سنه. لا بلاش، خليه برضو. يعني العب في الحاجات دي سنه. تمام. طبعا هو الاسود مش باين، فهنبينه ازاي؟ عادي شايف كلمه موقع دي انت بتمشي التصميم يا يمين يا شمال يا فوق يا تحت. تمام. فلما تدوس عليها كده، دي انت كده بتزود السرعه. عايز تخلي سرعتك طويله، يعني انت تجري بسرعه شويه، فبتزودها للاخر كده. وبعد كده ماشي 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 ماشي. طبعا هي بتمشي فين بقى؟ هي بتمشي ورا التصميم اللون الاحمر، فاهمني؟ فهنمشيها ماشيه ماشيه لحد ما بس يبدا يظهر اللون الاسود. تمام خلاص. تمام كده كويس. بعد ما تعمل بقى الصوره بقى بالطريقه ديت، هتقوم بقى جاي على صورتك انت بقى الحلوه دي. تمام. هتقوم جاي بقى بعد كده تعمل ايه بقى؟ ايه خلاص بقى احنا عملنا بقى هنا احمر وهنا اصفر. عايزين ندمجها بقى بشكل ملحوظ شويه. نعملها بقى ازاي؟ هتقوم جاي على صورتك الحلوه دي اللي احنا مش عارفين نوقفها، فهنشيل القفل من عليها بس كده دلوقتي، او ممكن تدوس عليها من غير ما تشيل القفل. تمام. هتقوم دايس عليها، وبعد كده تبدا بقى تغير بقى في شكلها في السطوع بتاعها بقى شويه. نزود الحيويه كده سنه. تمام. زودنا الحيويه شويه. قلل سلة الضوء. زود التباين شويه، وهكذا. تمام. بص بقى التركه اللي هتيجي دلوقتي دي كده. تمام. هاي بص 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 دلوقتي عملت ايه. انا جبت صورتي يمين شويه. انا عايز اقسم اللي هو اللي ورا دوت، اقسم الوجه ده يكون مايل للاصفر، والوجه ده يكون مايل للاحمر. فانا هعمل ايه دلوقتي؟ هتقوم داس على الزائد اللي فوق دي. اول ما تدوس عليها جاب لك كل الادوات اللي موجوده بقى اللي تحت دي. دايس على اشكال. بص اول ما تدوس على اشكال كده دلوقتي جاب لك اشكال. ايه ده؟ ايه اللي جاب الاشكال؟ احنا عايزين نخلي الوش التاني اصفر. هتعرف دلوقتي. هتقوم دايس على الاشكال. طبعا ده مربع. هتقوم دايس عليه كده تخليه نص دايره ديت. وبعد كده تقوم نخليها عامله كده. بعد كده تيجي تعمل دي كده. تمام. تلفها كده، او ممكن تلفها من دي برضو عندك اهي. تمام. خلاص. بعد كده تبدا تصغرها سنه اهو، توديها ناحيه الوش ده. هتقول لي ايه الهبل اللي انت بتعمله ده؟ هقول لك دلوقتي. ثواني اصبر عليا. هتوديها كده. تمام. بعد كده هتزود دي كده. اسف. قد كده. خلاص. تمام زي ما انت شايف اهوت. بص بقى التريكه اللي هتعمل دلوقتي. انت خليتها كده بحيث ان هي خلاص هي هتطبع الاصفر هنا. هتقوم تعمل ايه بقى؟ ايه، هتقوم دايس على شفافيه. شايف شفافيه ديت؟ او اللي هو لو مكتوب عندك اوباسيتي، لو باللون الانجليزي او لو بالانجلش يعني، هتقوم دايس عليها وتقلل شفافيه خالص على الزيرو. وبعدين هتلاقي عندك كلمه هنا شادو او الظل ده، مش الظل الداخلي، لا الظل ده. اول ما تدوس عليه وتعمل مفعل،
بص شالك احنا كنا الفكره كلها في ايه؟ الفكره ان احنا مش عايزين نحدد اطار، احنا عايزين نخليها شفافه، فخليها لك طبعا سودا. احنا هنجيب اللون الاصفر، او ممكن تدوس على الزائد ديت، ممكن تحط اللون الاصفر هنا او هنا. هتقوم جايب الاصفر ناحيه اللي هو الايه البرتقاني شويه، مثلا خليها كده. تمام كده، يس كويس اوي. تمام كده، بص بقى زي الفل اهو. طبعا ده قرف مش زي الفل. هتعمل ايه بقى دلوقتي؟ بص بقى التريك هنا، هتخلي قطعة عين ده على الاخر. بعد ما تخلي على الاخر بقى، هتقوم دايس برضو على الزائد دي، وتخلي شايف هنا ده موجود بقى هنا ايه اللون بالظبط. انت هنا مش هتخلي اللون على ال 100%، انت هتخليه مايل بص كده شويه، هتخليه لحد ما نص شفاف. وطبعا تزود قطعة التنعيم اللي احنا قلنا عليه دلوقتي. فبص اللي حصل دلوقتي، شايف هو جايبها لك باللون الاصفر. انت لو عملت بقى، لو نزلت كده سنه كده، تمام قشطه زي الفل اهوت. طبعا هندوس بقى على الموقع اللي هي الموقع ديت، عشان متقعدش تحركها كده وتقعد تبوظ منك. هتدوس على موقع وتمشيها كده سنه. تمام. تنزل سنه. خلاص. تمام. ماشي. الاصفر دوت باين عليه فيها قوي، باين عليه مثلا فيك قوي. هتقوم دايس على الظل برضو، وتقوم مخليها ايه، تدوس على الزائد وتقلل برضو، تخليها مثلا كده شويه. فلحد ما بقت ان هي ايه، تمام يعني راكبه، فاهم؟ ايه ده؟ تمام. بعدين بقى هتعمل ايه؟ طبعا هنخلي الحتت دي حمرا ودي صفرا. خلاص. فهتعمل ايه بقى؟ دي بقى تعمل ازاي بقى ركز بقى كده، بص بقى. هتقوم داس على الزائد اللي فوق دي. اول ما تدوس عليها هتلاقي عندك كلمه رسم. اول ما تدوس على الرسم هنا، هتقوم جاي على اللون اللي انت عايزه. انا مثلا اخترت الاحمر، فمثلا الاحمر ده طبعا مش الاحمر ده، طبعا ده احمر غامق شويه. ممكن نخليه فاتح سنه، فتدوس عليها كده وتزود الفتحان. خلاص. تمام. وبعد كده هنقوم جايين على كلمه ملء، ندوس عليها ونزود كل التنعيم شويه كده، مثلا لحد 15 16. تمام. هتقوم جاي بقى على الصوره كده بقى، وتقوم عامل كده. بص اهو، خفيف كده اهو. شايف بان سنه احمر كده على الايه، على القميص. ممكن تعمل بقى كده سنه شويه بقى حاجه باشتراكات كده. تمام. وبعد كده اهو برضو هنا يا سيدي، عشان ما نزعلش الحته ديت. تمام. خلاص زي الفل. بعدين هتقوم جايب الاصفر بقى الناحيه التانية بقى، تقوم داس على الاصفر برضو زي ما هي، وتقوم جاي بدي شويه كده. مش عارف امسحها، مش شايف قوي يا جماعه، فلو لقيت حد يشوف. تمام. تمام مظبوط قوي كده، والدنيا زي الفل وعشرة على عشرة. هتقوم داس صح بقى. تمام زي الفل قوي كده. خلاص. هنعمل ايه بقى تاني؟ هندوس على شكل تاني، هندوس على الزائد دي. ليه؟ عشان نحط الابيض اللي كان ورا الصوره. هتقوم داس على اشكال. قلنا برضو هندوس على دايره بقى، المره دي هندوس على دايره. تمام. هنا هنزودها كده شويه كده شويه، نجيبها كده سنه، نصغر كده سنه اهوت. هنعمل ايه برضو؟ هنقوم شايلين الشفافيه. ليه انا بوش الشفافيه وبعد كده اعمل ظل بعد كده؟ ليه الحته ديت؟ عشان التصميم هنا باين عليه ان هو مربع او دايره، مش حاجه شفافيه او زي ما احنا عملنا كده دلوقتي. فانت بتقلل الشفافيه خالص. بعد كده بتدوس على الشادو. بعد كده هنا بتدوس على الابيض خالص. بعد كده بنكبر المعلم ده شويه كده، وهكذا بقى نحطها هنا بقى ايه، تجيبها كده ونحطها كده وتحطها ورا. تدوس على اللايرز دي، اللايرز عشان لو دوست بص كده، لو دوست الى الوراء اختفت. ليه؟ عشان في ورا خلفيات. فانت هتقوم دايس على اللايرز دي، وتقوم مطلع هي دي الصوره متعلم عليها باللون الازرق من تحت كده اهي. تمام. بعد كده هتقوم مطلعها ايه بقى ايه، بعد كده تقوم مطلعها بقى شويه ناحيه الايه، ناحيه قبل اللي جسم على طول، قبل صورتي على طول. اهي صورتي اهي قبلها على طول تحتها سنه. تمام. خلاص. اهي. تمام زي الفل. تمام. هنقوم واخدين برضو نعمل لها نسخ، ونعمل لها كده، ونودي برضو هناك كده اهو الى الوراء. نعملها تاني كده، نودي كده. تمام. تمام زي الفل اهو. يرجع بس كده حلو كده زي الفل وميت فل. طبعا بقى ايه، في تفاصيل بقى تانية اهوت. مثلا لو حبينا بقى ايه، لو حبينا نزود التانية دي كده شوية، لو حبينا نجيبهم مثلا كده سنة بس كده، ونزود الجمال ده سنة كده، سنة.
تمام. عايز تزود شويه ابيض شويه، ممكن تدوس على خط محيط وتقوم دايس ابيض. عايز تزود ابيض تاني، ممكن تدوس على ظل داخلي ويديك شويه ابيض، وهكذا يعني، حاجات بسيطه بس مش اكتر. تمام. المهم بعد كده تقوم دايسين بقى على ايه، بقى ايه الصوره بقى، الحته الاخيره اللي كانت في الفيديو، اللي هي الناحيه دي اللي انا حاطط فيها 3 صور مصغره ديت. هتجيب الشكل اللي هو يعني اللي هو المستطيل اللي كان على الجنب دوت، فاهم؟ اللي هو على الجنب خالص ده منين بقى، اللي هو اللي انا حاطط عليهم الصور المصغره. هتقوم دايس على الزائد برضو، وبعد ما تدوس على الزائد بقى هتقوم دايس على، بعد ما تدوس على الزائد هتدوس على ملصق. اما تدوس على الملصق هيجيب لك الحاجات دي كلها اللي تحت هنا دي. هتقوم دايس على الشكل ده، وبعد كده تقوم دايس صح، وبعد كده تقوم مكبره كده سنه اهوت. تمام. انا خليته يميل كده سنه، بعد كده قمت لفيته كده، لا مش كده، كده جبته كده سنه. تمام اهوت. خلاص اهو. تمام. انا بقى دلوقتي بقى بص بقى دلوقتي، طبعا ده لونه، انا عايز اللون اللي فات، مفيش لون من ده. في حاجه بقى هنا بقى في اي حاجه عموما، مش في دي بس. لو حاطط اي صوره، اي تصميم، اي دي الخلفيه، الشكل دوت، طبعا بيبان العناصر زي ما احنا عارفين. في حاجه بقى هنا اسمها تلبيس. تمام. مش تلبيس، فاهم؟ لا، هي تلبيس عادي، اللي هو ايه، بدل الشكل اللي جوه دوت الخط واللون ده نفسه، ممكن تحط انت بدل اللون ده تحط شكل من عندك. فتقوم دايس تلبيس، وتقوم دايس على الصور ديت. ماشي كده. تمام. فقمت انا حطيته. بص دلوقتي بقى ايه، حط لك الاشكال دي. بص بقى عندك برضو من تلبيس، لما تدوس على تلبيس كده هو حط لك الشكل، ممكن بقى تقلل كده، يخليه يعمل لك كده كده وهكذا. ممكن لو تدوس مفعل كده يحط لك الصوره، بس لو عملت كده يكررها لك. فاهمني؟ هندوس صح كده، حلوه. هنضيف بقى الصور المصغره بتاعتنا اللي احنا حطيناها. فبرضو نفس القصه، مفيش استيراد، هندوس على الزائد، ندوس من المعرض. طبعا دي كانت اول صوره مصغره عملناها اهيت. تمام. كده هتقوم عامل كده، هتقوم مصغرها شويه كده، وتحطها هنا، هي تصغرها سنه برضو، وتحطها هنا كده. تمام. بالنسبه تقوم دايس بقى على ايه، بقى ايه، مرشح الالوان على الصوره نفسها. تقوم دايس مرشح الالوان. تمام. تقلل مثلا تسطيط الضوء بتاعها شويه، تعلي ده سنه. تمام. تديها ستروك داخلي، قص شادد داخلي. تمام. تسيب كتر تنعيم كده، حاجات يعني بسيطة يعني، مش حوار يعني، فاهمني؟ وتقوم منزلها كده وهكذا. تمام. تمام. هتقوم دايس على نسخ. انت كده نسخت الصورة، انا هنسخها ليه تاني؟ لا انا عايز ابدل الصورة بس، انا ادوس على نسخ، بعد كده هتقوم دايس بقى اختيار. تمام. عشان يعني اجيب بقى بدل ما ادوس على الزائد بقى كل شوية وادوس على المعرض، بنجز يعني. تقوم دايس على الاختيار، بتجيب صورة تانية. دي كمان، دي كانت بعض التصميمات اللي انا كنت عملتها يعني. تمام. هتقوم دايس على صح، وتقوم مصورها كده برضو سنة، حطها هنا كده، كبرها كده سنة اهوت. تمام. يعني برضو لو عايز تلعب في ترشيح الالوان يا جماعة، يعني فاهم؟ لو حاجات بسيطة يعني، مش حوار يعني، فاهمني؟ بعد كده خليك مكمل معايا في الفيديو الاخر عشان اقولك ازاي ترفع جودة الصورة. تمام. نقلل كده شوية، نزود الجمدان ده شوية. بعد كده هنختار صورة تانية، دي مثلا، انا جايبينها برضو كده. ممكن طبعا تجيب بس ده كده شوية، عشان احس ان هو ايه، احنا كده هنخبط في الحيطة مش ناقص. تمام. ادي كده سنة، تكبرها كده، توديها هناك فوق شوية كده، نفس القصة. هاتوا كده شوية، ممكن تخليهم على نفس المقاس كلهم عشان تبقى شكلها حلو. تمام. قلل كده، ادي كده اهوت. تمام. دي نفس القصة، ممكن بقى ايه، خلاص احنا عملنا كل حاجة. تمام اهوت. ادي كده تمام، كويس اوي.
طبعا بقى لو خدت بالك كده الجزء التاني دوت هو مايل للاحمر، بس انا ما حطيتش فيه الاحمر يعني. فنفس القصه بقى دي انا سايبها لك انت، لو عايز تعملها بقى انت سايبها لك انت بقى، نفس القصه زي ما عملنا في الاصفر هتعملها في الاحمر. هتجيب نص دايره وبعد كده تشيل منها الشفافيه خالص، وبعد كده تدوس على الشادو اللي هو دوت اللي هو الظل دوت، تزود القطر تنعيم على الاخر، وبعد كده تقلل يعني تخلي اللون الاحمر في نص الشفافيه، يعني خليه نص شفاف، فاهمني؟ بس وظبطه بقى هنا بقى انت بعملها بنفسك انت بقى ايه على صوره ليك. تمام. عايزين بقى نضيف تكست، قلنا زي ما قلنا الزائد دي هنقوم دايسين نص، بعد كده نقوم عاملين تعديل ونقوم كاتبين هنا بقى ايه الصورة، جايبين حسنا الصورة ايه كبرها كده. تمام. طبعا بقى هنظبط الخط بتاعها. ماشي، انا هستخدم مثلا الخط ده. طبعا بالنسبة لو انت عندك خطوط عايز تجيبها فممكن تدوس على حديث، اقصد على خطوطي اسف، وتقوم مزود الخط. لو انت جبت خط من بره يعني تقوم تدوسه على هنا. تمام. انا مثلا في خط معين كويس ان انا بحبه، هتقوم دايس على ارض فونت اللي هي تحت خالص دي. تمام، لا مش دي اسف، ارض فونت اللي هي الاولى. تمام. خلاص، هتزوده كده سنه. تمام. هلعب في اللون بتاعه، خلي اللون بتاعه. بص بقى هنا بقى في اللون زي ما احنا قلنا عادي في الالوان عادي، بس في حاجه اسمها هنا برضو تدرج، يعني ممكن تعمل خليط بين لونين، او زي ما قلنا برضو في البدايه ممكن تعمل تلبيس. لو انت عندك صوره عايز تخلي بدل يعني وسط كلمه الصوره كده بدل ما تحط لون تحط شكل تاني جوه الكلمه يعني. فانا مش هحط تلبيس ولا حاجه، انا هحط تدرج عشان انا كان عندي التدرج ده. تمام، انا كنت بحبه، انا كنت عامله. تمام. لو عايز تعرف تعمل تدرج ازاي دوت اهو برضو يا سيدي، هتدوس على الصح ديت. شايف عندك هنا دي، وعندك الاخيره هنا واحده على اليمين واحده على الشمال. لو دوس على اليمين ودوس اللون وهات اللون اللي انت عايزه، انا مثلا خدت اللون الاحمر، بعد كده دوس موافق، فجاب لي اللي على اليمين ديت اللي هو الجزء اللي تحتاني ده، الجزء اللي تحتاني ده اللي هو الاحمر، تقوم داس على الابيض ديت، وهكذا تدوس على اللون وتخلي اللي انت عايزه. خلاص. انا يا سيدي ايه خليها زي ما هي ابيض فازرق او في اللبن اللي انا كنت عاملها في البدايه، وبعد كده ندوس نسخ تاني ونقوم كاتبين برضو هنا ايه بص انا عملت ايه، بس ركز كده دلوقتي انا عملت ايه. بص انا بدل ما ادوس نص تاني وابدا اعدي على الخط تاني وابدا احط لون تاني والشغل ده كله، انا دوست على الكلمه ودوست نسخ وعدلت عليها. ليه بقى؟ انا لو عملت كده زائد وقمت عملت تعديل هقعد بقى اخش على الخط واعدل وهكذا، فاهمني؟ فهدوس على الصوره نقوم ناقصين نسخ نقوم ناقصين تعديل، وبعد كده هنكتب المصغره بس نقوم ناقصين صح. طبعا بص هنا طبعا ايه الخط مش احسن حاجه، نحط لها خط تاني. انا يا سيدي مثلا يا سيدي ايه انا هحط لها يا سيدي الخط ده. تمام. يلا مش وحش، اقول لك بلاش خلي الخط اللي احنا استخدمناه اللي هو ده. تمام. هدي كده يمين شويه. تمام. هدي كده سنه. تمام. صغيره كده شويه. تمام. ظبط اللون بتاعها. انا على نفسي هاخد مثلا اللون ده. تمام. هتعمل ايه بقى؟ بص انا كنت حاطط من وراهم حاجه سودة او مربع اسود او مستطيل اسود، هنقوم برضو على الزائد هنجيب شكل بس ما دي بقى مربع، هندسين صح وتعملها كده. تمام اهو كده اهو يا سيدي. هندوس على اللايرز ونرجعها ورا الصوره مصغره، الصوره والمصغره ديت اللي هي الكلمتين دول اهوت. تمام. قد كده هندوس على اللي هي ديت تاني عشان ديت الشكل دوت بيبقى العناصر بتاعته موجودة هنا، فهدوس على موقع وتجيبها كده سنة. تمام. اظبط كده سنة اهوت. هتقولي يا عم الابيض اللي على الجنب ده مش حلو، عايزين نخليها على يعني جنب الالف بالظبط، فتقوم دايس على حجم نسبي وتقوم دايس على المفعل دي تلغيها عشان نقلل بس العرض مش كله. لو دوست على مفعل وصغرت كده هو بيقلل العرض مع الطول مع كله، لكن لو دوست على المفعل ولغيتها
بيقللك العرض بس، فاهمني؟ فانا هشتغل في العرض بس، ندوس على الناقص اهي، شكرا. بعد كده ندوس على لون، تخلي لونها اسود زي ما انا كنت عاملها، تمام. بعد كده نقوم جايبين بقى ايه بقى اللي هو الشكل الايموجي دوت، هتقوم دايسين على النص تعديل، ونحط صورة الايموجي اهوت، صورة الايموجي. طبعا بص انت هنا شايف الصورة مصغر، الصورة صغيرة جدا، صورة الايموجي انت مش عارف تكبرها ولا عارف تجيبها اصلا. بص سيدي انا جبتها بالصدفة، تمام، انت مش عارف تجيبها، تمام. فهتعمل ايه؟ هتقوم دايس على حجم، تكبرها شوية عشان تعرف تتحرك بس بيها. طبعا تدوس على الحجم التاني وتصغرها، بعد كده تقوم دايس صح، وكده تدوس الموقع وتقللها كده سنة، تمام. بالنسبة الشكل الاسود دوت اهو يا سيدي، طبعا مش عارف ادوس عليها، فهتقوم دايس على اللايرز وتقوم دايس عليها كده على طول عشان ننجز. تقوم دايس بقى عليها وتقلل الارتفاع بتاعها عشان بص هي فوق اوي، احنا عايزين نخليها على الكلمة بالظبط. دايس على حجم نسبي ودوس مفعل الغيها وانزل بارتفاع شوية. بص بص بص، تاني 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 عشان هينزل بيها تاني، دوس صح، انزل بقى انزل بقى انزل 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 انزل، لا اطلع فوق عشان بس كده، تمام. بعد كده برضو دوس على حجم نسبي تاني، ماشي، ودوس على مفعل كده، يس زي الفل. ممكن ندوس على حجم نسبي دي، نقلل العرض بتاعها كده جمدان، تمام. او ايه، تمام. تمام. بعد كده هتقوم دمجهم كلهم مع بعض بقى. بص بقى انت عايز تدمج كل دول وتحركهم في حته معينه، هتقعد تنقل لي بقى كلمه الصوره وتنقل المصغره وتنقل الايموجي وتنقل المربع، وتقعد تتعب بقى في كل شويه نقلهم. لا تدمجهم دمجه واحده وتنقلهم ازاي بقى؟ هتقوم تدوس على علامه اللايرز اللي فوق دي، وتقوم دايس على الشريط تحت الكلمه الدايره اللي تحت دي. خلاص هو كان فتح لك انت عايز تدمج ايه، فانا عايز ادمج يا سيدي كلمه الصوره. لو عايز بقى تضيف بقى تحمل الصوره بقى، تقوم دايس على اللي فوق دي اهي، تدوس عليها تقوم دايس حفظ الصوره ودوس حفظ المعرض. بس بقى لو عجبكم الفيديو الواحد تعب لو عجبكم الفيديو لايك بقى، وعشان الواحد حرفيا تعب. وباذن الله بقى هنعمل باذن الله الفيديو الجاي هعرفكم ازاي تعمل تصميم سوشيال ميديا، تصميم لوجو، تصميم في تصميم ايه تاني، سوشيال ميديا ولوجو ايه تاني، وعملنا صور مصورة باقي ايه مش فاكر بصراحة. لو في حاجة تاني نسيتها قولي في الكومنتات. بس عموما يعني بإذن الله ايه الفيديو الجاي هيكون عن تصميم السوشيال ميديا، هنعمل تصميم السوشيال ميديا مع بعض وكده يعني. بس لو عجبكم الفيديو لايك بقى واشترك بقى والحاجات ديت، مش عارف اتكلم. بس سلام.